Salam les amis, مرحبا بكم في une nouvelle vidéo sur ma chaîne La vie de Betty. دونك لو سوجي ديال اليوم هو واحد الموضوع اللي بغيت ندوي عليه حيتاش بزاف الناس طلبوني، لا ناس قراب ليا وحتى شي ناس ما كنعرفهمش صيفطوا ليا وطلبوني انني ندوي عليه. مي قبل ما نبدا هذا لو سوجي بغيت ندوي على جوج الحوايج. نقدر نقول دي كومونتير درتهم لي على حساب لي فيديو اللي فت درت. اول كومونتير كنت سولتوني واش لاشين ديالي بازي سولمون سور لا ليكتور، يعني واش لاشين ديالي القناه ديالي كدوي غير على القراءه. نو با دي تو. الناس اللي تفرجوا في لا بروميير فيديو اللي كنت درت عرفوا ك راه لاشين ديالي كدوي على ou bien plutôt la chaîne ديالي غادي نعود ندير فيها دي سوجي داكtualité، غادي نعود ندير دي فلوغ ان شاء الله غير يسالي لو كونفينمون غادي نبدا لي فلوغ. بارفوا غادي نحط لكم دي اسوس دو مود، يعني بلوزيور شوز. انا غير فكرت انني ندير لي بروميير فيديو ديالي في لاشين يكون على لا ليكتور اوتون كو هاد لو سوجي شويه حساس. سي سا. لو دوزيام كومونتير اللي هو جاو عندي ناس وقالوا لي سي ميو انك تعودي تدوي في لا فيديو ديالك بون سول لونغ، يعني نعود ندوي بلغه واحده، يا اما انجلي يا اما فرونسي يا اما عرب. دونك انا غنحاول في لي فيديو الجايين او بيان من هاد لا فيديو انني الا دويت عرب غنحاول ندير لكم ترادكسيون بدو لونغ، فرونسي انجلي. دويت بانجلي سي رار كو غادي ندوي بانجلي، مي نفترضوا انني دويت شي نهار بانجلي غادي ندير لكم ترادكسيون فرونسي عرب. Et il a du français bien sûr, là j'ai dit comme traduction anglais arabe. Donc نبداو le sujet ديال اليوم. On y va. كيف شفتوا في لو تيتر bien sûr راه غادي ندوي على BTS brevet technicien supérieur اللي دايره انا. حطيت لكم دي كيسيون في الاول، هادوك لي كيسيون غنحاول نجاوب عليهم كاملين باش نشرح لكم كيفاش تلتحقوا بلا بي تي اس، واشنو هما لي زافونتاج ديال لا بي تي اس، لي انكونفينيون، بزاف الحوايج. غادي نعطيكم في الاخر واحد البيتيت كونكلوزيون بيرسونيل، يعني انا كيفاش جاتني البي تي اس ايتترا. اول حاجه غنبدا بها هي كيفاش تدفع لو دوسي ديالك ولا كيفاش تدفع للبي تي اس. سي فاسيل. كتدخل المسار عادي بحال بغيتي تدخل تشوف لي نوت ديالك، كتكتب الجي ديالك لو كود، ابري كتمشي لواحد الخانه سميتها المترشح بولوج الخانه الخاصه باقسام تحضير شهاده التقني العالي. كتورك عليها كتخرج لك واحد اش نقول لكم، واحد الخانات اللي خاصك تعمرهم. دوك الخانات كتكتب فيهم لو نون ديالك، لو برينون سميتك، كنيتك، نيميرو د لا كارت ناسيونال، لادريس ديالك، يعني دي انفورماسيون بيرسونيل. ما عقلتش بالضبط اش كيكون، مي نتوما ملي غتدخلوا غادي تشوفوا بيان سور راه سي فاسيل كتعمرها. حاول ما تخطئش، حيتاش اون فوا كدير فاليداسيون ما عندكش الحق انك تصحح شي حاجه. دونك سي ميو انك ما دير فاليداسيون، ما تورك على فاليداسيون حتى تاكد من لي انفورماسيون اللي حطيتي. هذه اول حاجه. قبل ما ديروا بعدا هذه خاص تكون عندكم جوج الحوايج. خاص تكونوا عندكم الباك ديالكم بيان سور، حيتاش البي تي اس كتكون بالباك ماشي بنيفو باك، حيت كاينين شي وحدين كيتسحبون بان الا بغيتي تلتحق بالبي تي اس راه بحال التكوين المهني، يعني واخا يكون عندك نيفو باك غتلتحق بها. نو با دو تو. البي تي اس خاص يكون عندك الباك ديالك، و سي ميو في الباك ان شاء الله منين تاخذوا تجي سي ميو. يعني انا كنصحكم سي ميو انكم تحاولوا تكونوا جبتوا فيه اكثر من 11 ونص. سي فري كو البي تي اس كتقبل شي وحدين عندهم 10 ونص 11، مي سي ميو باش انت تكون مرتاح حاول انك تجيب في الباك ديالك 11 ونص 12 او ماكسيموم او مينيموم بلوتو. تاني حاجه خاص تكون عندك قل من 23 عام. الا كانت عندك اكثر من 23 عام ما كتقبلكش البي تي اس. كنتكلم بالنسبه للناس اللي داروا شي حاجه قبل ما يلتحقوا بلا بي تي اس، خاص تكون عندك قل من 23 عام. تاني حاجه كيفاش غادي نتوصلوا بان المدن اللي يقبلونا.
اون فوا كتعمر ديك الورقه وكتخرجها كتحطها في واحد لو دوسيي. داك لو دوسيي انا غادي نقول لكم من بعد اش غادي تجمعوا فيه. كي اون فوا كتعمر ديك الورقه وكدير فاليداسيون كيطلعوا لك ان طابلو. داك لو طابلو كيكونوا مكتوبين فيه المدن كاع اللي خرجوا لك بلي برانش بيان سور. مثلا انا خرجت ليا مراكش، كتخرج لك بعدا لا فيل ناتال ديالك بالبرانش اللي فيها، يعني على حسب لا برانش اللي درتي. مثلا ايكونومي كيخرجوا لك لي برانش اللي بغيتي تمشي مع ايكونومي. بحال مثلا خرجت لي لا فيل ناتال ديالي انا مراكش، خرجت لي صويره، شيشاوا، خريبكه، جديده، غابه. جو كخوا هاد ستة المدن اللي ما عرفت اكثر ما عقلتش. المهم اون فوا كتقبلك شي وحده فيهم اتون قبل من هذا الشيء كتبقى دائما انت كتدخل المسار كتشوف واش شي مدينه قبلاتك ولا لا. دائما خاصك تكون اجوغ في مسار، يعني وقت ما تفكرتي حاول دير الجهه ديالك الكود ودخل وتاكد وشوف. حيت اون فوا كطلع لك ان شي مدينه خاصك تمشي تدفع فيها الدوسي ديالك. لو دوسي ديالك كتحط فيه ديك الورقه اللي عمرتي في مسار، كتحط فيه الفوتوكوبي تاع لاكارت ناسيونال، كتحط فيه فوتوكوبي ديال الباك بيان سور، كتحط فيه لو ريلفي دو نوت، لي فوتو هذيك اش كيقولوا لها، كتحط فيه عقودات الازدياد. يعني كاع هادو كتحطهم في لو دوسي وكتمشي كتديهم المدرسه اللي حيتاش بي تي اس هي مدرسه كتكون مع الليسي. كتمشي كتحطهم في البي تي اس اللي قبلاتك، يعني حطهم حاول تحطهم في كاع المدن اللي قبلوك. ابري من بعد واحد السيمانه ولا جوج السيمانات ولا 3 سيمين ماكسيموم كتصل بيك شي مدرسه من هادوك اللي دفعتي فيهم الدوسي. بيان سور اللي ما دفعتيش فيهم ما كيتصلوش بك، كتصل بك وحده من دوك المدارس كتقول لك راك تقبلتي الا بغيتي تقيد في البي تي اس جيب الباك ديالك. يعني مثلا اتصلت بك اليوم في الليل، خاصك غدا تمشي تحط الباك ديالك، حيت الا ما حطيتيهش كتمشي بلاصتك. لو فيت انهم ما كتجيبش ليهم لو باك ديالك في النهار الغد ليه كتمشي بلاصتك. سي تو جو كرو هادشي كتدي لهم لو باك ديالك كتحطهم. ابري كيشرحوا لك هما كيفاش واش البي تي اس اللي انت مشيتي ليها واش فيها يونيفورم، كيشرحوا لك لي ريغل، كيعطيوك بزاف د الحوايج. ثالث حاجه غادي ندوي عليها اللي هو الباساج. كيسولوني واش باش تلتحق بالبي تي اس واش كيكون ان باساج. وي كيكون لو باساج بيان سور، مي لو باساج ماشي بحال لو ان سي جي، ماشي بحال لي زيت، ما كيكونش في الاول كيكون في الاخر. كيفاش؟ كتقرا لاني ديالك عادي، من بعد ما كتدخل كتقرا لاني ديالك كدوز حتى الاخر وكيكون عندك ان باساج. داك لو باساج كدوزو جبتي لا نوت اللي هادي تطلعك الدوزيام اني راه كتنجح وكيتقيد لك باك بلس 1. ما نجحتيش بحال ما عمرك قريتي العام، دونك كيضرب لك عام في الزيرو. وي راه سي دور انك تقرا عام كامل وما تنجحش فيه. داكشي علاش بغيت نقول لكم خاصكم تكونوا اجور في قرايتكم في البي تي اس. البي تي اس صعيبه، مي الا كنتي انت كانت عندك لا فولونتي ولا كنتي حاب انك دير البي تي اس سير ليها راه تقدر عليها. جوست خاصك تكون اجور في قرايتك، ما خاصكش تهمل القرايه. لي زيكزام الى اون فوا كتبدا لي زيكزام صافي كتولي مندمج فيهم، يعني ما يمكنش شي سيمين دوز بلا ما يكون عندك ان اكزام في شي ماتيير. حاجه اخرى بغيت نشرحها لكم هما لي موديول. لي موديول خاصك تجيب فيهم اكثر من 10 ديالك. يعني دوزتي في شي ماتيير شي حاجه خاصك تجيب فيها اكثر من 10، ما تجيبش موان دو 10. بوركوا؟ حيتاش كاينين في دي موديل انك خاصك تجيب اكثر من 6. الا جبتي قل من 6 يعني راك ما ناجح في البروميير اني. خاصك تجيب اكثر من 6، وفي دي زوتر موديول كاينين اكثر من 10. يعني سا ديبون لا برانش اللي اختاريتي انت. باغ اكزومبل انا لا برانش اللي اختاريت عندي الماركتينغ خاصني نجيب فيه اكثر من 10. عندي باغ اكزومبل المات وشي ماتيير اخرى خاصني نجيب اكثر من 6. يعني سا ديبون لا برانش اللي اختاريتي انت. اخر حاجه غادي ندوي عليها اللي هي شحال في البي تي اس، يعني شحال كنقراو في البي تي اس. بي تي اس فيها 2 زون، يعني بحال شكل الدوك كتقرا عامين وكتخرج بلو ديبلوم ديالك. غير حاجه وحده لو ديبلوم ما كافيش، يعني الا خديتي لو ديبلوم ديالك خاصك تمشي تكمل قرايتك، يعني دير ليسانس يا اما في ان سي جي على حسب فين بغيتي انت. وانا كنقترح عليكم اللي عنده الامكانيات اللي خدا الدبلوم ديالو
يدفع للخارج، حيتاش البي تي اس هي ان سيستيم شوي تابع لفرنسا. بيان سور راه كاين اللي عارف هاد لانفورماسيون، دونك سي ميو اللي عنده الامكانيات انه يكمل في الخارج يمشي يكمل في الخارج. او بيان سور حتى اللي ما بغاش وعنده الامكانيات وما بغاش يدير لو ان سي جي، يدير دي زيكول هنايا ولا دي زيكول بريفي، يعني سا ديبونش بغا هو. مي راه ديبلوم ديال البي تي اس ما كافيش نهائيا، خاصك تاخذ لا ليسانس ديالك عاد تخرج تخدم. كلكو شوز اخرى كنحاول نفكر لكم، كنحاول نعطيكم كاع لي زانفورماسيون ولا لي زاستوس اللي تقدروا تحتاجوا ليهم. دويت لكم على كيفاش لو دوسيي، دويت لكم على لو باساج واش كاين ولا ما كاينش، دويت لكم شحال في لو اس جي. جو كخوا كو هادشي اللي كاين. وي حاجه اخرى ا تيتر دانفورماسيون، خاصك على الاقل في لي نوت ديال البي تي اس خاصك تجيب اون مونسيون ماشي هي 16 17 18، نو مونسيون كتبدا من 12. جو كخوا كتبدا من 12، يعني حاول انك تجيب 13 ديالك 14 ديالك 14 باش الا بغيتي تدفع لو ان سي جي. نفترضوا انك بغيتي تكمل لا ليسونس ديالك في شي ايكول هنايا في المغرب، خاصك تكون جايب لا مونسيون باش تقدر تقبل فيهم. ما تجيبش شي حاجه قل من 13، سي ميو انك ما تجيبش قل من 13. سي سا. بغيت نعطيكم جوست واحد لا كونكلوزيون ولا واحد النصيحه قبل ما نكمل لا فيديو، اللي هي اللي قرر انه يدير البي تي اس سي ميو انه يكون اجور في قرايته وتكون عنده لا فولونتي باش يمشي ليها. ماشي ما لقيتي ما دير نمشي للبي تي اس. البي تي اس راه صعيبه، البي تي اس راه نقدروا نقولوا ان البي تي اس بحال لي كلاس بريبا، راه لو ميم سيستيم. ميم سي كتشوف 200 راه صعيبه، راه خاصك تكون كابابل باش تمشي للبي تي اس. مي هادشي ما كيمنعش انني زعما كنخوفكم ولا كنقول لكم كو البي تي اس لا صعيبه ما نمشيش لا ما ندفعش لا. نو، سير دفع ليها. الحاجه الصعيبه هي اللي كتمشي فيها، الحاجه السهله بعد الخطات كتولي دي بياج. يعني اللي بغى البي تي اس يمشي ويدفع ليها ويقرا فيها ولي ديبلوم ديالها الا خدا له ديبلوم ومشى دار اون ليسانس راه سي بيان سي بارفي. يعني تقدر تمشي تخدم في لا بانك، تخدم في اون انتربريز على حسب انت اش بغيتي. نتمنى انني ما نكونش كثرت عليكم في لا فيديو، نتمنى انني نكون خفيفه على قلوبكم، نتمنى انني نكون عطيتكم كاع لي زاستوس وكاع لي زانفورماسيون اللي احتاجيتو ليهم. وما تنساوش soyons toujours actifs, courageux et ambitieux. Je vous aime tous.